العمر رحله، رحله تبدي مثلا رحله الابتدائيه، رحله المتوسطه، رحله العمل، رحله امر صعب. فالعمر هو رحله، فاستمتع بالرحله. وصدقوني اجمل ما بالرحله هي معوقاتها، يعني هي المشاكل اللي تصادفك بحياتك هي راح تكون اجمل ذكريات. فانت من تجيك مشكلة او شغله او ظرف صعب لا تضوج، ابتسم، ماكو شيء يضل على حاله، وكلها تعدي وتصير ذكرى وسوالف. العمر رحله، اتمنى تستمتعون بهاي الرحلة اللي وياي. تدري انت عمري، انا نصفك وانت نصفي، بيك احلى. انا شهر على الزلم يصبح قرار، انا شاغل بالهم ليل ونهار. يوم يلقون بدربهم بالمواقف عارض لهم ما يعبرون.